3 حيوانات تمتلك القدرة على قتل الأسد بسهولة، أما الأخير منها فلن تصدق حجمه. أولاً، النمر. في مواجهة مباشرة يمتلك النمر فرصة أكبر للفوز على الأسد، وذلك لأن حجمه أكبر وقوته أشد، كما أن له أفضلية في القتال عندما يقف على رجليه الخلفيتين. ثانياً، الضباع. في الحقيقة ضبع واحد لا يستطيع هزيمة أسد بصحة جيدة، لكن إذا كانت هناك مجموعة كبيرة من الضباع فإنها قادرة على تحدي الأسد وقتله، خصوصاً إذا كان الأسد كبيراً في السن أو مصاباً. ثالثاً، أفعى المنبا السوداء. لدغة واحدة من هذه الأفعى كفيلة بقتل الأسد خلال ثوان معدودة، وقد سجلت العديد من الحالات التي قاتلت فيها هذه الأفعى أسوداً بالغة، لكنها لا تهاجم إلا إذا شعرت بالخطر أو تعرضت للتهديد.